والطب والألبان. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحللتم الحلال وصبرتم على الأذى من جميع الأرواح السبيل ليتكم ما زال مو هذه الأولياءكم مستبصرا بالهدى الذي أنتم عليه عارفا بضلالة مخالفكم فاشفع لي عند ذلكم وأن لكم وأن الله جل علينا ومقام محمد السلام عليكم يا ولد الله يا سلام عبدكم ووليكم زاركم ودخل زادكم اللهم اجعل وسلسل في ذرياتك المستقيم وحب أمي المستقيم واجعلنا معهم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على